يعني يمكن الرأي العام العراقي مدى يعرف السيد السوداني على ماذا أمضى الوفد على ماذا أمضى؟ الذي زار واشنطن، على ماذا أمضى؟ على ماذا أمضى؟ مو قلت لك سوي لنا فد برنامج. لا تقول لي هسه فد نقطتين ثلاثة بشكل سريع. لا سوي لنا فد لا برنامج. تقول لي على ماذا أمضى؟ أمضى على استمرار الخيبة الأمريكية بالعراق. ها استاذ نزار، على ماذا أمضى؟ يلا استاذ نزار. مشكلة والله، مشكلة والله، مو يلا هو بأمريكا شو يحكي، شو يقول؟ يلا على شنو وقع؟ لا، برنامج كامل. واحدة بس، واحدة. التفاصيل. واحدة عم نسوي show على الحلقة، اسوي show للحلقة القادمة، عم ينتظروها. مو اخشى ان اقولها واصدم الراي العام العراقي. لا قول لنا واحدة بسرعة، يلا استاذ نزار. امضى على التطبيع. من اخوك. امضى على التطبيع استاذ نزار. اي مو قلت لك، يعني اذا انت انصدمت عاد العراقيين شلونهم؟ الله يساعدهم. وهاي راح تبين ان شاء الله، ان شاء الله بالمستقبل القريب هذه كلها راح تبين، بس شوية على قولة التركي يقول uzun uzun، step by step. شكرا حضرتك لا استاذ لا نزار هاي حيدر. حكومة خطيرة جدا خطيرة. وعلى كل هسه هذا كلامه ما كل ما يعرف لا يقال. إن شاء الله نسوي نتكلم في قادم الأسبوع الأيام.